السلام عليكم متتابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. اليوم شديت لكم هذا الفيديو من هاد القنطرة هذه اللي كتفصل ما بين سلا والرباط. صراحة ما شاء الله البنية اللي فيها مبنية بواحد الشكل جميل. جيت شاركت معكم هاد الخريجه، خرجت الوليدات اليوم وقلت علاش ما نشاركش مع المتتابعين ديالي هاد الفيديو. جبت من هاد الجريدة هذه صراحة اللي كتكون عامرة بزاف في العشية. اليوم دابا راه مازال خاوية، قلت باش ندير فيديو على خاطري باش ما نشد حتى شي واحد. كيف كتشوفوا هنا راه كاين الواد اللي ما بين سلا والرباط، كاين كذلك مسرح. كتشوفوا انا شديتكم مع القرب، كاين هنا برج محمد السادس ما شاء الله. ها هو الواد، واش ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان. هذا هو الواد اللي جا ما بين سلا والرباط. كاين هذا المنظر زوين جميل ما شاء الله. الدنيا راها واعرة هنا، وراه هاد البلاصة متنفس للجميع اللي ما عندوش فين يخرج يجيب وليداتو.